استوديو علي بن ليما يقدم حورية صوالح. هيك يا بابا يقول لك هدية من عند الخالة زهرة يا بابا عمار، تقول لك في خاطر البنوتة ميثاق يا بابا، هي اللي نمتها هيفا، ربي يخليها ان شاء الله، وعيد ميلاد سعيد. وديما ميثاق يا بابا دلولة اخوانها وخالاتها. ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، وربي بارك عنها عن بنتي ميثاق محبقها يا، وربي بارك عنها يا، ربي بارك عنها، وربي بارك عنها عن بنتي ميثاق محبقها يا، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها يا، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها. يرحم اللي جابك وحتى اللي مربيك، من عرفك وصوابك الناس الكل تجيك. يرحم اللي جابك وحتى اللي مربيك، من عرفك وصوابك الناس الكل تجيك. ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها يا، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها. نقول كلمة كبيرة عن ميثاق البيا، عينيك فناجينا من ربي مكحلتها. ونقول كلمة كبيرة عن ميثاق البيا، عينيك فناجينا من ربي مكحلتها. ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها يا، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها يا، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، وربي بارك عنها عن بنتي ميثاق محبقها يا، وربي بارك عنها يا، ربي بارك عنها، وربي بارك عنها عن بنتي ميثاق محبقها يا، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها يا، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها، ربي بارك عنها بنتي ميثاق يا محبقها يا. استوديو علي بن ليما يقدم حورية صوالح. رقم الهاتف 07 70.